طلقوه والله ما يخرج. انا نقولها لكم، واللي راه متصور انه راح يستفيد من عفو رئاسي وراح يفرج عنه او غلط، نقول له زيد عاود، روح زيد عاود اقرا حاجة يسموها الجزائر. مازال ما تعرفوش الجزائر. احنا عندنا في هذه بالذات عندنا التغنانت في هذه بالذات. اذا كانت كاينه نيه للافراج عنه او لاخراجه لاي ظرف من الظروف، الان بعد هذا التدخل اذا بلا هارون ما راهو خارج. عاود شنو قلتي؟ بلا هارون ما راهو خارج، والله ما يخرج، والله غير يكمل بقية حياته في السجن. انا حلفت لكم. الرئيس عبد المجيد تبون تفاعل مع رسالة الرئيس الألماني ووافق على منح عفو، مش مذكور نوع العفو. قلت لكم البارح لازم تفرقوا ما بين العفو الرئاسي والعفو الإنساني. حبيت نخرج من لحمي، حبيت نخرج من عقلي، حبيت نخرج من مخي، حبيت نخرج من روحي. نسمع في بوتبريره يبرر كيفاش انه تبون استجاب لدعوة رئيس نتاع المانيا ولا ال chancelier تاع المانيا. واش داك العدو ما ولد القحبه خويا؟